شاهد، اذا تريد الراحة النفسية الصحيحه، ها تجي هنا للمقبره مال وادي النجف، بس كون المقبرة القديمه. شوف الجو شقد حلو اليوم، يعني بيها مطره او ماطره من امس، بس الجو مغيم اليوم خميس، يعني ما طوها مطر الاذاعه. فيعني اني الراحة النفسية اللي اشوفها داخل المقبره، هاي المقبرة شوفها صار بنصها، يعني باعماق القبور، مسافة تقريبا 200 متر من الشارع للمقبرة. شوف هاي بس المقابر، يعني ما حد يشوفني هنا بالمقابر. اكو رواية للإمام علي على ما اعتقد يقول: اذا ضاقت بكم الانفس فاسكنوا المقابر. يعني القصد من الرواية، طبعا للعلم انا الميتين اشوفهم، غير ما يشوفهم. راح تقول لي ليش فاتح العين الثالثة؟ ها عيني فاتح العين الثالثة. انا هنا ارتاح نفسيتي، نفسيتي ترتاح زين.